السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ أم عبير. اليوم إن شاء الله غادي نحضروا سرطان البحر أو السلطعون اللي كيجي رائع ويجي لذيذ وسهل في التحضير، ما كياخدش الوقت نهائيا. نتمنى أنكم تفرجوا الفيديو الأخير ونتمنى أنه يعجبكم. ندوزوا المقادير وطريقة التحضير. هنا عندي واحد البصلة اللي قطعتها متوسطة، قطعتها على 4 عشوائيا، 2 فصوص ديال الثوم، معلقة صغيرة من الابزار، الملح حسب الذوق، نص معلقة من الكمون، ورق سيدنا موسى، وواحد نص حامضة. هنا بالنسبة للسلطعون سرطان البحر عندي 2 كبار، وكل واحد كيبقى على حسب افراد العائلة والكمية اللي غادي يدير. انا هنا سرطان البحر غادي نغسلوه مزيان، غادي نقيه. اول شيء غادي نحطو في واحد البانيو ديال الماء او بسيمه ديال الماء، كنخليه 2 سوايع او لا اكثر، نخليه حتى كيتصفى من ديك الرمله، ونشدو نغسلو مزيان، نغسلو الاطراف ديالو الرجلين وكل شيء، ونحاول نحلو داك اللسان ديالو. هذاك اللسان ضروري ما كنحلوه، الداخل ديالو كيكون عامر بالرمله، كنقيوه مزيان ونحاولوا نضغطوا على داك اللسان اللي خارج، كتكون فيه واحد الماده لزجه، نضغطوا عليه مزيان باش تخرج ونقيوها مليح هكا باش يتصفى لنا، ما يبقى لناش فيه نهائيا الرمله. عاد نقدروا نطيبوه. ندوزو للطريقه. عندي في واحد الطنجره اللي كبيره، من الاحسن تكون واسعه، كندير فيها ديك الحبه ديال البصله، 2 فصوص ديال الثوم، الابزار والملح والكمون وورق سيدنا موسى ونص حامضه. كندير فيها 2 كيسان ديال الماء، حيت هو اصلا منين كيطلق الماء. كندير فيها قياس 2 كيسان ديال الماء، وكندير دوك سرطان البحر وكنديرو على نار متوسطه وكنخليه يطيب، ومره كنقلبو، وراه ما كياخدش الوقت نهائيا في الطياب، عنده ربع ساعه 15 دقيقه كيكون واجد. كي كنشوفوه خدا اللون البرتقالي راه كيكون عندنا واجد صافي، ما نطفيو عليه البوطه وكنقدموه. وكيف كتلاحظوا معايا هنا، هذا هو الشكل النهائي ديال سرطان البحر اللي كيجي رائع وكيجي لذيذ. كنقدموه مع الحامض، ونتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم ما تنسوش تخليو لي الاعجاب وكذلك التعليق ديالكم، وتشاركوا الفيديو مع الاصدقاء والاحباب، وتضغطوا على زر الاشتراك باش دائما يوصلكم الجديد وبالصحه والراحه.